مرحبا حبايبي لكل شخص بتابعنا عبر صفحة الانستغرام احمد بطو. طبعا اليوم جاي اشرح لكم طريقة التوثيق الحساب، خطوات جدا بسيطة ما بتتعدى نص دقيقة، لكل شخص فينا بيقدر يوثق حسابه حاليا. طبعا الحساب تبعنا تم توثيقه بسنة 2019 على اساس الشروط اللي كانت للانستغرام، اللي هي لازم تكون شخصية مشهورة مؤثرة، طالعة على الاعلام الى اخره من شروط كثيرة اللي كانت شبه تعجيزية في السابق، ورغم هيك حصلنا عليها. لهيك اليوم شركة الميتا اللي هي تابعة للفيسبوك وانستغرام فكرت في طريقة مادية اللي هي كيف تحصل على أموال كبيرة عن طريق التوثيق، والناس عم بتوثق. لهيك إذا أنت كنت معني بدك توثق حسابك، فأنا اليوم عم بشرح لك. هاي أنا فت على حسابي البديل اللي هو أحمد بطو 1، وراح أشرح لكم كيف ممكن احنا نوثق حساباتنا في نص دقيقة. بنكبس على 3 شحطات في الجنب، عندنا setting and privacy، بعدين بنفوت على account center، ننزل لتحت تحت مثل ما انتم شايفين في عنا Meta verified اللي هي بشرط الصح، بنكبس عليها. مثل ما انتم شايفين حساب البديل بفرجيني اياته قبل ما يوثقه، بقول لي راح يصير صح ازرق ما حد اسمك، وبيطلع لك حسابك بيكون محمي، وكل هاي الامور اللي بنطينا برضو ايضا support اللي هو دعم فني في حال صار عندنا مشاكل، وايضا على ادعاء انه الحساب بصير له وصول بشكل اكتر. فبنكبس تحت على subscribe وبنحط sign up، ومثل ما بحكي لنا انه راح يدفعنا 55 شيكل، وهيك الحساب تبعنا بيكون محمي اكتر واشياء اضافية كتيرة. نعمل buy now مثل ما انتم شايفين. بقول لي كل شهر 55، بقول له it's okay. بنحط له الكود السري. حطينا الكود، قال لي تمام. استنى شوي، قال لي okay. مش عارف ليه بطيء صراحة. تمام، بسألني هاي معلوماتك ولازم افعل التحقق 2 factor. طبعا بعد ما تحققنا بالتحقق خطوتين اللي 2 factor نعمل done، وبعدها حاليا صار فعال عندنا التحقق بخطوتين، ونعمل next. وبعدها بسألنا شو بدكو، يعني باسبورت او بطاقتكو او اللي بتحبوه بتحطوا او هويتكو. فبنيجي نحط له رخصة next، بطلب منا نصورها، هذا نصور رخصة على اساس نحط له okay okay على اساس المفروض نتصور الرخصة، بعدين بنعمل له next. نحط له okay، وهي الحالة بيعمل upload. واذا كانت معلوماتنا صحيحة والرخصة صحيحة وتصورت بشكل صح، خلال 48 ساعة بيكون متوثق حسابنا، وبكلفنا فقط 55 شيكل. وفي حال موقف ما دفعناش ال 55 شيكل شهريا، راح يتم إزالة العلامة الزرقاء. بالتوفيق للجميع.